السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم في فيديو ديالي في افضل الاحوال ان شاء الله. كي دايرين مع البرد؟ كي دايرين مع الشتيوه؟ الناس اللي طاحت عندهم الشتيوه هاد الايامات، الله يرحمنا يا ربي والله يعطينا على قد النفع. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا بديت معكم فيديو ديال تاع اليوم، كنت شاده الطريق للمطار ان شاء الله. الله يحفظ المسلمين اجمعين. والصراحة جاتني واحد السفيره اللي هي ماشي نقولوا على غفلة، كنت دايرة في بالي، وانما النهار بالضبط جا مزروب وجا على غفلة. وشاركت معكم هذه الرحلة ديالي. صراحة اول مرة غادي نسافر بالطيارة، وقلت نشارك معكم التجربة ديالي. ونتمنى ان الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا من اللايكات تاعكم وتشجيعاتكم، والله يخلي لكم صحيحتكم، الله يحفظ لكم والديكم اللي ميتين ليه والديه، الله يرحمهم يا ربي ويوسع عليهم ضيقه القبور يا ربي، واللي عنده وليدات والله يحفظهم ليه ويصلحهم ليه، اللي ما عندوش وليدات الله يرزقه الذرية الصالحة يا ربي في القريب العاجل، واللي مريض الله يشافيه ويخلي ليه صحيحته يا ربي امين. ونخليكم مع الفيديو ديالي، وكيف ما قلت لكم ما تبخلوش عليا من اللايكات تاعكم، كتشجعوني بهم وصافي، وبارطاجيو ليا القناة باش تحرك ان شاء الله، لان راه بزاف الناس عارفين القناة ديالي بلي راها طاحت صافي، راه كلشي مشى ليا، لا مشاهدات لا كلشي، لان صحاب القنوات عارفين بلي القناة الا ما كتلوحش بزاف وهذا راه صافي راه كطيح، ما يعني ما كيبقاش فيها التفاعل كطيح. نتمنى انكم تشجعوني وما تنساوش ليا تعليقاتكم الزوينة، وخليكم مع الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف. ونسيت ما قلتش لكم باللي يعني السفيره غدا ان شاء الله شاده الطيارة من مدينة الداخلة حتى لاكادير. راكم عارفين يعني البعد كان واحد المسافة اللي هي طويلة وهذا والعذاب، من الاحسن قلت نقطع في الطيارة ونستغل الوقت، بحكم انني مسافرة يعني وقت القراية وليداتي كيقراو وكنت خليتهم في الدار، واستغليت الوقت، ومنها يعني اكتشفت حتى انا يعني التسافيره بالطيارة كيفاش كدوز، والحمد لله على كل حال. وبالنسبة للناس اللي غادي يسولوني على الثمن ديال البي، حيت بزاف صحاباتي نيت كيسولوني، وهذا الثمن ديال البي باش قطعت من الداخلة لاكادير هو 851 درهم. الصراحة ما كيبقاش الثمن اللي هو fixe، كيتبدل مرة مرة على حسب. ودابا هنايا راه حنا وصلنا المطار صافي، وصل معايا مول الدار المطار، غادي ندخل نكمل الاجراءات اللي كاينين لداخل ناخذ، حيت اصلا انا قطعت يعني قطعت في l'agence وصيفطوا ليا البي، صيفطوا ليا الورقة باش كنقطع، صيفطوها ليا في الواتساب، وهنا جيت باش ناخذ البي. راكم عارفين الاجراءات هكايا روتينيه ديال سميتها ديال المطار. وخليكم مع تتمة الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف. وبالنسبة للاوقات تاع الطيارة اللي كاينه من الداخلة لاكادير، كاينه الطيارة نهار الاثنين، وكاينه الاربع، وكاينه الجمعة، وكاينه الحد. مهم 4 ايام في السيمانة اللي كتكون الطيارة من الداخلة لاكادير. المهم اغلبية كتكون عامرة، يعني خاصكم تقطعوا بكري. بالنسبة للناس اللي هنا في الداخلة وكيفكروا انهم يسافروا في الطيارة، راه كتقطع بكري، راه ما يمكنش تمشي تقطع في نفس النهار، وكل نهار والوقت ديالها. بحال مثلا نهار اثنين كتمشي مع 7 العشيه. انا سافرت هنايا نهار الحد، كانت الطيارة هنايا مع 59، و11:20 وصلنا اكادير، يعني ساعة ونص، ساعة ونص ما شاء الله. هي يعني ساعة ونص كتهبط الطياره، نفس الوقت اللي دايرين كتطلع كتقلع فيها كتقلع، الوقت اللي دايرين كتوصل فيها راه كتوصل فيها، زعما ما كاينش retard ولا شي حاجة. هنا راه كانت وصلت الطيارة وصافي، نمشيو صافي. هنايا راه حنا خارجين باش نطلعوا ان شاء الله ومشاهد. تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا. فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معد، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. مدينة أكادير زائد 17 درجة. أتمنى لكم رحلة ممتعة ونشكركم على اختيار الملكية المغربية. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à bord de la Royal Maroc, destination de Agadir Masséra. Ici le commandant de bord, va de départ dans 10 minutes, donc le vol sera ce soir 1h25, actuellement 17 degrés destination. Merci d'avoir choisi la Royal Maroc. الإلكترونية أثناء الإقلاع والهبوط. The use of electronic devices is prohibited during takeoff and landing. يجب أن تبقى الهواتف النقالة في وضع الطيران طوال الرحلة. Mobile phones should remain in flight mode during the whole flight. And to ensure you have a comfortable flight. شكرا لاختياركم الخطوط الملكية المغربية، نتمنى لكم رحلة ممتعة. Thank you for choosing Royal Air Maroc. We wish you a pleasant flight. سيداتي آنساتي سادتي، هنا قائد طائرة، إقلاعنا بعد لحظات، نتمنى لكم رحلة ممتعة. Mesdames et messieurs, ici le commandant de bord, notre décollage dans quelques instants, on vous souhaite un agréable vol. Ladies and gentlemen, this is Captain speaking, we'll take off shortly. هنا كيف ما شفتوا صافي راه قلعات الطيارة. هنايا هاد التلفيزات الصغار كيبينوا درجه الحرارة اللي كاينه، كيبينوا شحال ديال الارتفاع، كيبينوا الاوقات، شحال تاع الوقت ضربات الطيارة وشحال تاع الوقت بقى ليها. المهم كتبين كل شيء. هنايا جابوا لينا الكاسكروت كيف ما شفتوا، بحكم ان الطريق قصيره، يعني ماشي شي سميتو، جابوا لنا هنا ساندويش و ياغورت هذا و madeleine والمناضه. كتختار العصير اللي بغيتي اولا المناضه ولا المهم اللي بغيتي، الماء ولا شي حاجه. هادشي اللي كاين. المهم حاولت نشارك معكم بكا التفاصيل، واخا ماشي شي حاجه، المهم التفاصيل بالنسبة للناس تا هما اللي يلا غادي كيفكروا انهم يسافروا بالطياره. انا كيف ما شفتوا حنا قربنا ان شاء الله الاكادير، اللي قلت لكم شحال ضربات وشحال بقى ليها، وخليكم مع التتمة الفيديو ديالي. كيف ما شفتوا معايا هنايا صافي راه هنا وصلنا قربت الطياره، صافي غتنزل في اكادير في المطار تاع المسيرة اكادير. نتوما هنايا مع كتهبط، كيبان الضواو بعاد، المهم كيبانوا كيبانوا الضواو بشوية، الضو ديال الشوارع وسميتو. الصراحة واحد الاحساس فاش كتبغي تهبط الطيارة هو اللي واعر الصراحة. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لك لا لا بغات تطلع واعرة ولا سميتو، لا بغات تهبط بزاف هي اللي كتجي واعرة، كتشدك شوية الدوخه، وانت الا بغات تطلع كتشدك شوية الدوخه، ولكن هذه الهبطه هي اللي صعيبة. نتمنى من الله السلامة يا ربي، الله يحفظ جميع المسلمين، الله يحفظ الجميع يا ربي. ايوا هنا قربنا صافي، قالوا لنا استعدوا راه الطيارة غادي تنزل. وكانت رحله ليا زوينة الصراحة، كتجربة الاولى، عجبني الحال. هنا راه صافي كنهبطوا، حنا هبطنا هنايا في المطار ديال اكادير، مطار المسيره. صراحة واحد الوصية اللي غادي نوصيكم بالنسبة للناس اللي سميتو تحاولوا ديو معكم. انا مع جاتني قلت لكم كنت مزروبه وجاتني ما كنتش معوله نسافر في نفس النهار وهذا، حتى عيطوا عليا الناس ديال l'agence مع كنت مقطعه، قلت لهم فين ما تكون بلاصة عيطوا عليا. المهم ما عوالاش، ما وجدتش هكا شي حاجة، شي كاسكروس هكايا غدا سميتو. جيت حتى المطار خديت، المهم راه واحد الثمن باهظ بزاف بزاف بزاف. حاولوا ما تعولوش انكم تشريو شي حاجة ما تاكلوا في المطار، واخا اصلا الطيارة راه كيعطيو الماكلة وكلشي. المهم هذه كوصيه وصافي. انا بحكم شريت شي حاجة في المطار شريتها بواحد الثمن اللي هو ما شاء الله. وكانت هذه تجربتي مع السفر بالطيارة او الرحلة بالطياره، ونتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. هنا تلقى لي الوالد واختي وبنت اختي، وكنا غاديين للدار، دارنا عند الوالدة، وكانوا فرحانين الصراحة. درتها لهم مفاجاة ما فراسهمش، الوالدة بطير والفرحه، الله يخليها ليا يا ربي والله يشافيها ليا. صافي وصلنا هذا راه الصباح، هذا الفطور تاع الصباح. كان هو هذا الفيديو ديالي، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف. وبغيت نقول لكم هذا النهار هذا اللي صبحت هنايا عند مالين الدار، وصلت بالليل، وهاد الليلة هذه هي اللي تحرك فيها اكادير، هي اللي وقعت فيها هزه ارضية. الصراحة كانت واحد الخلعة اللي هي زعما كبيرة بالنسبة للناس ديال اكادير. يا ربي يحفظ المسلمين اجمعين، والله يحد لباس يا ربي، الله يحد لباس. صراحة تخلعنا، قلت لهم مالين الدار صافي خليت ولادي وجيت عندكم، واقيلا غادي نموت عندكم هنايا. الحمد لله على كل حال. وهنا بالليل خرجنا ضربنا دويره انا وخواتاتي، انا واختي ومرت خويا، هكا دانا الوليد، وصورت لكم هكا الشوارع ديال اكادير بالليل. وشكرا لكم على حسن المتابعة، والله لا يخطيكم عليا، وبسلامه عليكم. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر.